السلام عليكم لي زامي، كي دايرين بخير؟ الصحه معكم ابراهيم مها. وفي هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديرو واحد ليكزارسيس ثاني في التيوري دو بروبا اسيم اسيس اللي كيقول لنا سوا في ان دي فيكتور اولا دي فاريابل في ان جوسكا في ان دي فاريابل الياتوار ريال انديبوندون. مزيان. دو لوا اكسبونونسيال، يعني هاد لي فيكتور شوي لي لوا اولا لا لوا اكسبونونسيال دو بارامتر لامدا. مزيان. قال لك مونطري كو لا سوم في ان جوسكا في ان بلس في 2 بلس في ان شوي ان لوا غاما ان لامدا. مزيان. اذا على بركه الله، اولا عندنا ناخذ هذه. مزيان. في 1 قلنا ريبونس، قلنا في 1 في ان سوي لا لوا اكسبونونسيال دو بارامتر لامدا اي سون انديبوندون. يعني هذه مهمه ياك. نديرو واحد لوكا ك ايكال مثلا ك لوكا ان ايكال 2 باش تفهموا. من بعد نمشيو حيت هذا لوكا جينيرال. هاد لوكا اللي كان في هاد ليكزارسيس هو لوكا جينيرال، يعني خصنا نديمونطريو مونطرون كو كو في 1 اولا واحد ال في 1 et v2 suit une loi exponentielle de paramètre lambda implique que v1 plus v2 suit une loi gamma de paramètre 2 او لا جوج لامدا. هذا هو لا كيستيون. مزيان. هذا الشيء اللي خصنا نبينو. من بعد نمشيو لوكا جينيرال. مزيان. سوا نديرو سوا واحد لا فونكسيون اش، توجور كنجاوب بهاد لا ميثود بلس ايطوال فوا ار بلس ايطوال فيغ واحد التي اللي مهم. هاد التي خصنا من بعد نحددوه. في ان هنا غادي نخدم لي في صغيره، يعني هاد الفي ان كتكون معاك شويه ملي كتكتبها. نخدمو غير لي بتي في ياك. هي واحد الفي ان فيرغول في ان بلس في 2. مزيان. فهمتوا؟ يعني غادي نحسبوا لا فونكسيون دو دونسيتي ديال هاد الفيكتور، من بعد غادي نستنتجوا هاد لا فونكسيون ديال في ان بلس في 2. هذا هو لي دي، ولا هذه هي لي دي. قلنا h de v1 virgule v2 égale à v1 virgule v1 plus v2 ياك. نديرو واحد بتي شونجمون د فاريابل هي x y. مزيان. implique اولا كيفالون دير كو v1 égale à x v1 plus v2 v1 plus v2 égale à y. Ça c'est équivalent dire que v1 égale à x و v2 شحال y moins v1 و v1 هي x، يعني égale à y moins x. وهذا راه ستريكتومون بوزيتيف. هذا y فين هو v اولا شنو v2 حتى هو ستريكتومون بوزيتيف، يعني حتى x y x moins y ستريكتومون بوزيتيف. دونك هنا الاخوان اش موان 1 اش موان 1 شنو غادي تساوي لنا؟ اش موان 2 الا دخلنا هنا اش موان 1 يعني اش موان 1 دو اكس y ياك. الا دخلنا هنا اش موان 1 اش موان 1 اللي هي هذه غتبقى لنا هي في 1 فيرغول في 2 اللي غادي تعطينا شنو في 1 فيرغول في 2. في 1 شنو هي اكس، و في 2 شنو هي y موان اكس. مزيان. دونك هذه اللي خصنا نهدوها هي ما هي الا في 1 اولا اكس y تلك x شنو supérieur strictement à 0 هي ايكوا y moins x حتى هي supérieur strictement à 0. وهذه راه ما هي الا x y ياك. x y تلك هاد x الا ديناها لهنا غيكون x inférieur strictement à y، وهنا supérieur يعني x entre 0 et y. ما نديو غير هذه لهنا غتولي لنا x strictement y، هنا x supérieur يعني entre x et y. مزيان. قلنا اش اوبجيكتيف، يعني باش نستعملوا هنا واحد التيوغيم ديال الشونجمون دو فاريابل. لي كونديسيون ديالها هو تكون اش بيجيكتيف اي اش موان 1 هي دو كلاس سي 1 اي دو كلاس سي 1. مزيان. دونك خصنا نحسبوا دابا لا جاكوبيان
لا جاكوبيان دو اش ان اكس او بوان اكس يكغيك هي غادي نجيوها ل اش موان زد دو اكس يكغيك ها هي بارابور هنا واحد لا فونكسيون الاولى الثانيه ياك هنا غادي نحسبوا لا جاكوبيان هنا بارابور اكس يعني الاولى بارابور اكس يعني 1 وهذه عاوتاني هنا بارابور يكغيك هي 0 غادي نجيو لهذه دابا وغنحطوا داكشي اللي غيعطينا هنا يعني هذه بارابور اكس هي موان 1 بارابور يكغيك 1 مزيان ce qui implique que le déterminant ou le jacobien de g de h-1 de xy ما هي إلا 1 moins 1 0 1 اللي غادي تعطينا 1 اللي هي ضرب شي 1 هي 1 من بعد اش غادي نقولوا alors d'après le théorème de changement de variable اللي كاينه في الكور مزيان غادي نقولوا alors d'après le théorème de changement لانه هنا كان عندنا في 1 في 2 ومشينا شونجينا باكس y changement de variable هكاك قلنا هاد الفورميل خصكم تعقلوا عليها f دو h دو x اولا h دو v1 v2 هنا كنديرو x y حاولوا تعقلوا ولا لا تكنيك كيفاش كنحطوا هذه f دو h دو v1 v2 او بوين x y ييغال v1 v2 هنا هذه اللي كيكون هنا هي اللي كنحطوا هنا v1 v2 مزيان ديال h موان 1 ديال الداله العكسيه ديال هذه فونكسيون ريسيبروك ديال هذه h موان 1 دو كوا x y فوا لو جاكوبيان اللي هو 1 هذه ما هي الا f دو v1 v2 h موان 1 دو x y هي كما كتلاحظوا هي ها هي x y موان x انا غادي نجيو لهنا غادي نقولوا x y موان x فوا 1 مزيان من بعد هذه اش غتعطينا هذه الاخوان راه غتعطينا v1 f de v1 x كخوا f de v2 y موان x كار هنا استعملنا لانديبوندونس مزيان ديال v1 و v2 لانه في لي نونس ديال التمرين قال لنا بلي انه سون انديبوندون ها هي v1 تسوي لوا سون انديبوندون مزيان يعني لي كونديسيون ديال التمرين راه مهمين مزيان وهذا هاد v1 و v2 قال لنا سوي لا لوا اكسبونونسيال يعني هذه غادي تعطينا لاندا اكسبونونسيال موان لاندا x فوا لانديكاتريس ديال 0 هنا الا كتلاحظوا هذا راه مهم راه مهم علاش لانه الا جيتو لهنا غادي نشوفوا بلا انه هاد الاكس ياك هذه دابا غادي نديروا لها x 0 اونتر x اونتر 0 y غادي تجي لهنا x y ياك دو x في لا فونكسيون دو دونسيتي غادي نعوضوها هي لاندا فوا اكسبونونسيال موان لاندا اتونسيون y موان x فوا لانديكاتريس ديال الا جينا ل y il est entre quoi 0 plus l'infini 0 plus l'infini يعني ما كايناش شي حاجه اخرى يعني محصور ما بين شي حاجه اخرى في اليمين لا يعني x قال لك y supérieur strictement 0 بحال قلت y appartient à 0 plus l'infini داكشي علاش درنا هنا 0 plus l'infini مزيان دو y مزيان راه هذه ما هي الا لامدا واستثنان اكسبونونسيال موان لامدا غادي نجمعوا الاسين اكسبونونسيال غادي نجمعوا الاسين لي بويسونس x غادي عملنا ب x اولا موان لامدا غادي تبقى لنا x بلس y موان x ياك فوا لانديكاتريس دو 0 y x فوا لانديكاتريس دو 0 بلس لانفيني دو y مزيان هذه غادي تمشي لينا غيبقى لنا لامدا او كاري في اكسبونونسيال موان لامدا y فوا لانديكاتريس دو 0 y x فوا لانديكاتريس دو 0 بلس لانفيني y مزيان ومن بعد الا بغينا شوف يعني هاد لا فونكسيون ياك هاد لا فونكسيون اشنو كتساوي لنا هي هاد لا فونكسيون هادي دو اكس y اش دو v1 v2 شنو هي اش دو v1 v2 هي هادي اش دو v1 v2 راه هي هادي هي v1 فيرغول v1 بلس v2 يعني في داك لانديس غادي نديرو v1 فيرغول v1 بلس v2 غير في التيوريم كنديرو اش دو v1 مي في الاخر غادي تعوضوا يعني راه هنا غادي نعوضوه دابا غادي نعوضوه هنا لقينا بلي هاد لا فونكسيون دو دونسيتي ديال فيكتور
ديال الفيكتور كتساوي لنا هذا الشيء. يعني الا بغينا ديال هذه اولا هاد لو تيرم اولا هاد الفاريابل اشنو غادي نديرو؟ دونك اولا دو لا دونسيتي دو كوا دو V1 بلس V2 اي كوا. هاد العلاقه خصكم تعقلوها حتى هي مزيان. يعني لا دونسيتي دو V1 بلس V2 او بوين. شوف هنا V1 فيرغول V1 بلس V ديالك. الا كنهضروا على هذه، الا بغينا لا دونسيتي ديال هذه اشنو غادي نديرو هنا؟ المقابل ديالها هنا ها الفيرغول. هنا كنهضروا على يعني البوزيشن الثاني، غادي ناخذوا البوزيشن الثاني هنا مزيان. y الا بغينا ديال في ان بوحدها غادي ناخذ هنا اكس مزيان. غادي نديرو لانتيغرال سور ار ماشي ار 2. يعني حيدنا واحد الفاري. شوف هنا فيه غير واحد الفاريابل يعني ار جوج موان زان دو فيكتور. في الاخر كنحسبوا لانتيغرال سور ار مزيان. ديال كوا ديال هاد لا دونسيتي كلها اولا ديال هذه ديال اف دو في 1 فيرغول في 1 بلس في 2 ديال اكس y مزيان. دي كوا. شوف هنا حيدنا y ها هو اللي كاين هنا. اش بقى لينا اكس يعني دي اكس. هذه راه مهمه. y دابا راه حيدنا هو هذا. يعني هاد لا فونكسيون تكون هاد لا فونكسيون تكون اون فونكسيون دو y. يعني الا حسبنا هاد الانتيغرال نلقاو في الاخر واحد لا فونكسيون ديبون دو y. يعني ما خصناش نديرو y هنا ونعوضوه، خصنا نديرو اكس ونعوضوه ب y باش نلقاو لا فونكسيون بالاي ديالنا مزيان. يعني هذه راه هي ما هي الا بلاتي فونكسيون. هذه ما هي الا لانتيغرال سور ار نعوضوها هي لامدا او كاري في اكسبونسي موان لامدا y 0 y لانديكاتريس دو 0 y x لانديكاتريس دو 0 بلس لانفيني دو y دي x مزيان. يعني هاد لانتيغرال ياك بارابور دي اكس. يعني لي فونكسيون اللي فيهم y بامكان لينا نخرجهم داخل ديال الانتيغرال. هذا سكالير لامدا كاري، هذا نو ديبون با دو اكس يعني اكسبونسيال موان لامدا y. هاد لا فونكسيون حتى هي نو ديبون با دو اكس يعني لانديكاتريس دو 0 بلس لانفيني دو y ياك. يعني لانتيغرال دو r في لانديكاتريس دو 0 y دو x دي x. هذه راه ما هي الا لامدا او كاري اكسبونسيال موان لامدا y في لانديكاتريس دو 0 بلس لانفيني دو y في لانتيغرال 0 y. هذه لانتيغرال سور ار ديال لانديكاتريس هي لانتيغرال دو لي بون ديال لانديكاتريس دي اكس مزيان. هذه ما هي الا لانتيغرال اولا لامدا او كاري اكسبونسيال موان لامدا y ان لانديكاتريس 0 بلس لانفيني ياك. هنا واحد الاكس 0 تاع y من بعد اش غتعطينا هذه x موان 0 اللي هي اولا y موان 0 اللي هي لامدا او كاري فوا اكسبونسيال موان لامدا y فوا لام y اللي غادي تخرج هنا فوا لانديكاتريس 0 بلس لانفيني y. دو ها لا فونكسيون ديالنا v1 بلس v2 و فونكسيون دو y. شفتوا شنو قلت لكم؟ يعني فونكسيون دو y. يعني خصنا نديرو هنا بارابور دي اكس يعني هي لانتيغرال دو دي اكس مزيان. هذه راه كتكتب على الشكل التالي لامدا او كاري سور دو عفوا اكسبونسيال موان لامدا y جوج موان زان في لانديكاتريس دو 0 بلس لانفيني ديال y. وهذا الاخوان راه لا فونكسيون دو دونسيتي ديال لا لوا غاما. هنا افيك تي دو شنو هي جوج موان زان فاكتوريال اللي هي 1 يعني مزيان. يعني راه مقسوم على واحد مزيان. هنا جوج ناقص واحد لانه شنو هي لا فونكسيون دو دونسيتي بار اكزومبل اكس سوا ان لوا مثلا ان لامدا ياك دو اكس بار اكزومبل هي لامدا على بويسونس ان سور تو دو ان فوا اكسبونسيال موان لامدا اكس ياك فوا اكس على بويسونس ان موان زان فوا لانديكاتور 0 بلس لانفيني دو اكس. شوف هذا ها هو مزيان. اكس ها هي ان هي جوج ناقص واحد ها هو مزيان. اكسبونسيال موان لامدا اكس مزيان. هنا لامدا على بويسونس ان يعني شوف غير ان ها هي كتكون عاوتاني هنا ها هي مزيان يعني طودو ان تي دو ان. يعني هاد الفيكتور في 1 بلس في 2 لا دونسيتي ديالها لقيناها باللي انها كتشبه ديال لا لوا غاما. دو اش غادي نقولوا دو
هادشي بين قوسين دو V1 plus V2 تسوي une loi gamma n lambda. هذا لوكا انيغال 2. نمشيو دابا لوكا جينيرال.